انت، ترى انا اشاقه واضحك، وانا لو ما اعتبركن اخواتي ها، ولو ما اعتبركن متقربات مني، ترى ما احكي يمكن ولا اسولف ولا اشاقه ولا اضحك. اريد مساعدتك باي منتج اريد اشتري منك. شلون يعني؟ ما افتهمت، شنو اللي تردينه؟ قولي لي. ام زهراء، شفتك بكربله، صدق تاهو وتمشي بالشارع. خالة، هاي العلاج مال تطعيض يفيد؟ جاوبيني ارجوك، شنو هو؟ علاج شنو؟ خلود، كل الهلا بيك. ها ها ها، لا بنات، طباخ مو زين الطباخ، لا مو زين. ها. عبودي، وين عبودي؟ عبود، عبود، عبود. يا الله يا الله. كبس لك، وين تكبس لي؟ كان اكو تكبيس خيه وتكبس لي. اي، ومو حلوة النهار كله يحكن السمينه، يعني وهسه من تشوفين لك وحده، شو اسمه، من تشوفين لك وحده سمينه، ليش تقولي لها سمينه؟ يعني انا والله اتعجب بنات، انا والله اتعجب على هذا الشيء. ترى انتم اي وحده تسببوا لها يعني تلف باعصابها من تقولي لها انت سمينه، ترى هي تدري بروحها سمينه، ترى هي تدري كل الزين، تدري بروحها هي سمينه. ها ماما، okay. تعال تعال. يلا. الدجاج يقولون مو زين، هاي احنا مو هالجاي نطبخ وناكل، الدجاج يقولون مو زين. يا معودات فكنا، والله العظيم احب شرم معزة خواتي، والله والله تدري انا ايش قد احب خواتي، ترى لا تشوف اني بس انا ترى يعني خواتي عزيزات عندي، سووا فيا بالزيارة كل شيء يبني واذني بالزيارة، لعبن جولة لعبن جولة. تقول اتبعوا نظام الطيبات، نظام ممتاز بدون حرمان وينزل وزن ويشفي من كثير من الامراض. خلي اقول لك شغله، انا ما ادخل بهاي الامور واحكي بيها، بس للفائدة الكن، يعني اللي عرفته واللي شفته انه مو زين كلش هواي، سبب جلطات الناس، لان يقول لك لا تشرب ماي، وهذا كلش مو زين، كلش كلش مو زين. اللي ما يشرب ماي يقول لك ابتعد عن البقوليات، طبيعي already طبيعي، انت من تبتعدين عن البقوليات انت لا تصير عندك غازات ولا تصير عندك شو اسمه، ولا تصير عندك انتفاخ، ولا يصير عندك، انت من تبتعدين عن البقوليات هذا شيء معروف. لكن تعاي لا تاكلين بصل ولا تاكلين ثوم وهاي، لا هذا مو صحيح.